دورثيا ملي كملت تقريبا 8 سنين، الاب ديالها غادي يتوفى بسبب مرض ديال السل، ومن بعد مده قصيرة الام ديالها حتى هي غادي توفى بسبب حادث دراجة ناريه. هنا دورثيا غتلقى راسها يتيمه. هنا غادي تبدا تنتقل ما بين دور الرعاية ومن عائلة لعائله، فما كانش واحد الاحساس ديال الانتماء، واحد الاحساس ديال الاستقرار ديال العائله. كان حياتها شوية صعيبة في هذه المرحلة من حياتها. وفي هذه الفترة في حياتها غتبدا عندها واحد العادة غريبة بزاف، وهي الكذوب. كانت مبليه بالكذوب، واخا ما كاين حتى شي سبب علاش تكذب، كان خصها تخترع تفاصيل وتختار واحد القصة وواحد الكذوب باش تبني واحد الشخصية اللي هي ماشي ديالها. فاش غادي تكمل 16 عام غادي تمشي تنتقل لواحد البلاصة جديدة سميتها اولمبيا، وتماك غادي تبدا تقدم راسها للناس باسم جديد وهو شيري. بدات كتخدم في واحد المحل ديال الميلك شيك، ولكن في نفس الوقت كانت كتخدم للاسف مجال ديال الدعاره باش تربح الفلوس اللي كافينها انها تعيش كما بغات.